مع احصائيات داناب نجم نقولوا صغارنا نقزوا ال cap. كي الشاب التونسي يدخل ال piste ما نجم يكون كان optimiste. اخبار العالم السياسية والثقافية والرياضيه شاربينها شربة ماء، شاربينها شربة داناب. أي يا سيدي اسمعوا الدناب قالت، هاو صحيح شبابنا مزيان في كلامه رنان ويحب اللمة، خاطر دناب كي تشربوا ينحي الغمة. وقالت اللي وليديتنا تبارك الله عليهم حسنين مضمنين متحملين المسؤولية وشادين الثنية، عندهم motivation وطموح كبير باش يوصلوا والحلم يولي حقيقة. احنا هكا نعيشوا. تونس نهار اخر باش تولي حكاية حلوة على الاخر، وان شاء الله ان شاء الله ربي يكون معانا. الشباب صحيح هما هكايا، بنحبوهم احسن من هكا والقدام. راه عندنا طاقات غير عادية ونجموا نمشوا حاجات ماهيش normal. نظره كلها تفاؤل. بس احنا مستحقين لهم برشا برشا. احنا فات هذاك شبابنا اخويا، رانا واعيين معناتها، مش كما قاعدين يقولوا برشا شباب مش واعي. شباب تونس هكا وذوكم اولادنا. يلزمنا نحن خيو حاجات جدد نتاع نعديو بهم ال jeunesse نتاعنا. نحن شباب كما سقسيتوا علينا ونعيشوا هكا. وقت اللي جد جد تلقاونا احنا هما اولادنا واحنا نحبوهم هكاكا ويعيشوا هيك. محلاها اولادنا. الشباب نتاع توا مخه كبير. صحيح نحن الشباب مهبله في مخاخنا شوية، اما وقت جد ما تلقاونا كان نحن هكا نعيش. الشباب التونسي فنان بطبعه، ما فيها عنده حتى شيء جديد، ديما يتفنن في اي حكاية. قولوا اللهم صل على النبي على الشباب نتاعنا. الشباب في تونس هو المستقبل. هذاك un coup de pouce مع نحن قدرة ربي يوصلوا.